Bonsoir. مساء الخير البنات. شوفوا راني لابسه واحد la couleur هبال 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 هبال. مساء الخير عليكم، مساء الانوار احبابنا الزينين المتتبعي صفحة سليمة بن معتوق وصفحه boutique l'élégance. صاحبتي العزيزة اللي في شعر ما شتهاش يا اختي توحشتك. سلمك حبي. Alors اليوم البنات رانا في واحد من احسن البوتيكات اللي يجيب لكم موديلات روعه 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 روعه. غادي تشوفوا مجموعة ولا تشكيله قفاطن تحفة، تكشيطات تحفة. اش غادي نشوفوا اليوم؟ جلابه والقفطان. les caftans وجلابه. Très bien، les caftans وجلابه. Voilà المغاربة والجزائريين الله يخليكم ما تدابزوش عندي هنا في les commentaires. واه هذه هي كيما قال لك رانا ناكلوا خبزه في رحبه. الله يخليكم كيما نقولوا الصوالح تاع المشاكل تاع كل مشكل خلوها في بلاصته الله يخليكم. خدمتي انا كيما نقولوا باش ندير برك الاشهار. Voilà وبين المغرب والجزائر راه كاين عيش وملح، هذا اللي باغي نقولها لكم. زعما خلونا من المشاكل السياسية، نحن في غنى عنها. Alors البنات اليوم رانا في boutique l'élégance، ال boutique المتواجد بشوبو، وبالذات رانا en face ال boucherie oranaise، المحل اللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. اليوم تعلمت مصطلح جديد مع اختي برودر، كي عيطوا لها قلتي لي رديخ. ايوا رديخ، دوك نقول لكم هذا شو ولاد الرديخ. مصطلح جديد تعلمته اليوم. Alors البنات نبدو مع اول موديل. هذه تكشيطه deux pièces. شنقول لكم من داك الشيء الرفيع، ال modèle classe classe classe، la couleur تهبل. Voilà شوفوا الخدمة، الموديل بزاف classe، la couleur تهبل. هذه ال tissu تاعها crêpe de soie، الخدمة تاع الرديخ، العقيدة تشوفوا صفيفه حاجة شابه. Voilà modèle بزاف classe البنات. من boutique l'élégance، نعاود نذكركم بعنوان المحل، رانا متواجدين بوهران في شوبو، بالذات en face ال boucherie oranaise، المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة au détail. شوفوا البنات هذا الموديل شحال classe روعه، même la couleur تحفة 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 تحفة. شوفوا ال détail تاع الخدمة. خلونا البنات رايكم في تعليق شحال السومه فيما يخص الاسعار. البنات راني طاقي لكم صفحة صاحبه المحل، طاقيتها لكم. رقم الهاتف 07 05 49 هكا 05 49 49 11 95 09. الرقم تاعها 05 49 11 95 09. قاعدة. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. البنات max de partage، كثرونا les partages، كثرونا les cœurs، كثرونا les j'adore. غادي تشوفوا موديلات من اجمل واحسن ما يكون. هذا ال modèle est-ce que فيه les couleurs ولا pièce unique؟ هذا كملوا les couleurs تاعه. بقات هذه، بقات الميلكا شيرات الموف ميلكا بروحها couleur بزاف شابه. حبابي راهم منوريني live، كي نشوفكم طالعين وكي نفرح وكي نفرح كيتي انا وكي نفرح بكم. كاع دخلوا شوفوا اللي راهم عندي، دخلوا عند l'élégance صاحبتي، دخلوا عندها قبل ما تكون خدمة بيناتنا صاحبتي، دخلوا كاع عندها ديروا لها abonner شيرات. شكرا ساره سيسي، شكرا حبيبتي. البنات عطوني رايكم. Bon شوفوا راني دايرة 4 تليفونات راهم يشوفوا فيا، غادي كل تليفون نعطي حقه. Voilà شوفوا البنات، هذه pièce من تحتها، شوفوها كي دايرة، راكم تشوفوا النوعية تاع القماش كيفاش. شوفوا الكريب هذا الثقيل، هذه هي الكريب الثقيل. شوفوا وهذه الخدمة الشيرات يعيطوا لها الرديخ. Même خدمة bien finie، حاجة شابه، ال finition تاعها روعه. وهاد les modèles بالذات هذه اللي تكون broderie plat وكاع هذا الموديل البسي وعاودي ما يدي موديلك، ما تكرهي منه، ما تملي ما والو، كيما نقولوا تلبسي وتعاودي وتغسلي وتعاودي. حضري عراس، حضري مناسبات، لبسي وعاودي، ما تكرهيش منها. وغسلي وعاودي، ما تخافي على حجره تطيح، ما تخافي على حجره تروح لها la couleur. نروحو نزيدو نشوفو موديل اخر ونرجعو ليكم. وكي داير وكي داير. بالك خلو هاد الخيمة ولا نديرو doré؟ بارطاجونا شي نلعبها كيبوفا. انا بروحي وجدت لك الجلابه، درت 29 وجيت لبسي 27 28. حسرة على 28 27 سلمي عليا. وانا عرفتك من les lives تاعك راه حبيبتي. سمنت. سي الله يدوم هناك. امين. كي قلتي للصحة. للصحة. نزيدك ابنك شنو تعرفي؟ غادي نفوت وحده. واه شتي كي طريق. هادي بالطرز وال perlage. طرز حر هذا. Alors نشوفوا البنات ثاني موديل معانا toujours مع boutique l'Élégançab. Alors البنات رانا في شوبو. الله الله الله، هاتشو صحاباتي، همشي نغفل عليكم ما تروحوا الشيرات، هي عاودوا طلعوا لنا ال live max de partage les filles. شوفوا البنات هذا الموديل في التيك توك تبان لي ال qualité راها كدير فيلتر ولا شي. la couleur تاع الموديل ما راهش يبان غاية. واه هاكي تشوفي، عاودي قلعوا live واحد اخر. ديري في بالك شي حاجة راهي قبل ما تقلعيه. هاي تشوفي terminé. هاي تشوفي دوري جي c'est bon راني قبل ما تقلعيه شوفي ال qualité تاع. Alors البنات شوفوا الموديل الزاوج، شوفوا هذا ال doublure تاعه جاية بال fuchsia، la couleur تاعه ادمان، la couleur تاعه شيرات ادمان. شوفوا هذا الفيغ اللي يريح العين، جاي محلول في الجوانب. Normal راه ما فيه والو. صح خيتي؟ لا مازال ما قلعتيهش. لا شوف normal هذيك هي كي sûr والله بالك qualité ناقصه. ما نعرف هي صاي قلعتها. درتي؟ واه. Alors les filles شوفوا هذا الموديل، ديري la vidéo تاعك. شوفوا لنا البنات هذا الموديل شحال classe. Bon je pense راكم تشوفوا كاع هكا، ماني باين غايض واحد على واحد. شوفوا البنات هذا يجي محلول في الجوانب، و la doublure تاعه تجيب la soie fuchsia. التعمار تاعه جاي بال broderie الحر، الحجرة الحرة، جاي une très très belle couleur. اللي يبغي يديره بال doré كيما راكم تشوفوا، ولا يبغي يديره مع الفوشيا يجي شباب خيمة فوشيا تاع la soie، ولا ديرو دروك بال doré. Alors ورانا متواجدين البنات، رانا في boutique l'Élégançab في وهران في شوبو en face ال boucherie اورانيس. باش تجيكم سهلة وتجيكم قريبه، روحوا منا من rond-point تاع سيد سنوسي وتجو داخلين، ماشي من عند Arc-en-Ciel. Arc-en-Ciel يجيكم شوية بعيدة، هايوا دخلوا من rond-point تاع سيد سنوسي ورواحوا دخلوا l'avenue تشوبو تلقوا المحل، يعني juste à côté، juste قريب. كاينه boucherie وحده في شوبو اللي هي لوغانيس، حداها كي توصلوا تماك كارو en face ليها تلقاي قابلكم المحل، كاين غير هو وحده باين ومعاه حواني تاع رجال يبيعوا قش نيشان، غير انا واه كاينه غير هي caftan تسمى ما غاديش تتودروا. صحيح، ديري تشوفي vidéo simple. ايوا، هذه هي، انا ثاني خدمت لها. شيرات، راني نشرح في القفطان كيما نشرح الدرس. انا نشوف. والله العظيم، واه، شوفي على حسب الضوء، l'éclairage. يا دار الشيرات، je cherche une جلابه deux pièces classe. دروك في خاطر هذه حوسين على جلابه deux pièces. Deux pièces عندي موديل، حطات لي حبه deux pièces، ماشي دروك حتى تلبسها. حتى نلبسها؟ واه، حتى. اي صح، نلبسوها في خاطر اختنا. والاخرى راهي في الشحن، كي توصل ان شاء الله ثاني نديرو لهم. شوفوا، نفهموهم بلي هذا العام الجلابه اللي راها دارجه بزاف واللي راها tendance بزاف، العام اللي فات كانت تنبات، هذا العام جلابه deux pièces هي اللي راها ضاربه. الجلابه deux pièces والكريستال، وفي القفطان راه الكريستال هذا العام. هيا الشيرات، max de partage، كثرونا partage و les cœurs، les j'adore. Une pièce طرز رباطي. طرز الرباطي، ايوه، طرز الرباطي. راه داير الدرجه. راه داير حاله. Alors شوفوا لنا البنات، هاد la pièce خليكم تزيدوا تشوفوها غايه. Allez les filles، max de partage. شوفوا même les pièces اللي راهم منا، نخليكم تشوفوهم. اللي تبغي des caftans cloche، هما la double cloche. شوفوا هذا الموديل شحال شباب، معمر بالتنبات، voilà، العقيدات ثاني بال doré وال bleu nuit. اللي تبغي ثاني une pièce ثاني تنبات chargé، voilà، هذا une pièce وجاي ما جايش double cloche، جاي droit. هذاك شباب غادي ناخذ. هذا روعه روعه روعه. عندكم هذا خدمتها كي شابه في الفوشيا، راهي دارت لها هذا unique شباب. واه، top، روعه، هذا pièce unique، voilà. وهذا broderie ثاني. بالطرز. بالطرز، هذا ثاني شباب بزاف. الشعرة الحرة هذيك ما تكفاش. هاي راهي تشرح معايا، voilà. وهذه ثاني، هذه جلابه ثاني شابه بزاف، شوفوا خدمتها شحال شابه وشحال top. ديروا capture وبعثوا ال message. ورينا قفاطن simple، دوك نوريكم الشيرات. هي شابه تلبسها تجيها. شكرا حبي، شكرا. نروح نوريكم pièce واحدة اخرى ونرجع لكم. هذه ما كذبتش، تلبسيها تجيك سليمه. هاد la taille. هاكي غاية. هاي راحت راحت. ها هو. شنو نزيدو؟ هذا الليمون. العامل اللي دار هذيك الكبده. هاي اخي شي بان. نديرو نشوفو. عقلي. كنتي تبغي هذا. هذا هو كي تجي. ها هو. هذا هو. الكريستال. ال tendance. Alors شوفوا البنات، هذا الموديل top top top. انا مع هاد la couleur هذه العشق. شوفوا البنات، اوه، عطوني رايكم البنات في هاد la pièce. J'ai trop aimé البنات، j'ai trop aimé، حبيت. شوفوا لي هاد la pièce البنات شحال classe. كيما قلت لكم، الكريستال راه tendance، تبعوني وما تخافوش. شوفوا الكريستال، حاجة تاع الكريستال، la couleur تاع الكافتون top، روعه. Même الحجرة اللي راهم مارينها تاع cristal top، العقيدات ب les couleurs، موديل بزاف شباب البنات من boutique l'élégance صاب. رانا في وهران، في شوبو، en face ال boucherie اوهانس. باش تجيكم قريبه، روحوا من rond-point تاع سيد سنوسي وتجوا داخلين. محل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. كي نقول لكم جمله، كاين des pièces كيما نقولوا تدو، voilà، تدو من كل حاجة حبه حبه. المهم الجملة à partir de 10 pièces. هذه هي، قلت لكم à partir de 10 pièces. مرحبا بكم البنات، نشوفوا les couleurs تاع هذا الموديل، فيه des très belles couleurs. شوف. هاتي. هاتي، OK، ايه صح. شوفوا البنات، هاد la couleur شيرات. ما ترقدوش، partagez، ديروا les cœurs، j'adore. شوفوا، فيما يخص ثاني حاجة واحدة اخرى بنقولها البنات، انا ما نعرفش الاسعار. انا خدمتي اني ندخل الحانوت نوريكم à peu près كيف الحانوت. تبقى عليكم نتوما تدخلوا عند صاحبه المحل، نحط لكم la page، numéro تاع التليفون، ندير كل شيء. يبقى لكم غير نتوما ترسلوا الموديل تاع اللي يعجبكم لمولات المحل وهي تقول لكم الاسعار. شوفي شوفي سليمه، كاينه ثاني واحد النقطة عندي هذا. واه. ياك كاع خواتاتي، كما قالت لي راهم هنا تقريبا الاسعار راهي متقاربة في المحلات وراهم يعرفوا كلش. Impossible caftan كيما هذا ما غاديش تقولي 5000 دينار، باين. واه. تبقى حاجة خفيفة بالمعقول، اسعار بالمعقول. Voilà، شوفوا البنات. باين caftan marocain chargé، شحال غادي يكون le prix تاعها؟ هادي la première couleur تاعها et la deuxième couleur بالحجره تاع ال cristal toujours. بارطاجونا ال live البنات، les cœurs، les j'adore، خلونا live يهود بالسيدنا. الله يحفظكم حبيباتي. واتساب لم اجده، 05 49 11 95 09. هاني مليت عليك ال numéro، حفظته انا. Les cœurs، les j'adore، شي تخلونا live يهود فضلا وليس امرا. دخلوا عند صاحبه المحل boutique l'élégance. راني باكيت لكم page تاعها، دخلوا قاعدين لها abonner. تستحق الدعم البنات، تستحق الدعم. هيا صفحة l'élégance شوية نشاط. شوفوا هاد la couleur تاعي، la troisième couleur تاعه toujours مع الحجره. راه فيه la quatre couleurs. Bon، هذا بالمرمى راكم تشوفوا فيها هياله العقيدات في الوسط، وهذه الحجرة تاع ال cristal، وال tissu تاعه كيما راكم تشوفوا crêpe de soie، حاجة شابه بزاف. نزيدو نشوفوا la troisième. شحال رانا واصلين؟ Deuxième، troisième modèle. ولا تيك توك. لكم كبسوا كبسوا، هي كبسولها. وقت تيك توك وهي كبسوا. كبسولها ماشي مع ال live. تقولي ديال الصفحات يخرجوني يا اختي، ما نسحق لاستيك، c'est vrai باش نسحق لاستيك. ها قلت لك اسمعي. Voilà les filles، واو، شوفوا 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 هذا اللون. قلت لكم هذا العام الكريستال راه داير حاله. شوفوا البنات هذا الموديل. هيا شيرات، les cœurs، les j'adore، مشي نهرب عليكم شويه، تهربوا من ال live. كثرونا les cœurs، les j'adore، وبارطاجونا ال live فضلا وليس امرا. ندخلوا عند صاحبه المحل ثاني ديروا لها abonner. Allez les filles، يلا حبيباتي، كثرونا les cœurs، les j'adore. وين راكم؟ كاين taille 38، تلقاو عندها كاع les tailles شيرات. كاين les tailles كاع متوفرين. شوفوا البنات هذا الموديل بالحجره تاع ال cristal toujours. ال modèle ما تخيسيش. شوفوا البنات بالحجره تاع الكريستال، شوفوا لي الخدمة شحال شابه. كريستال كما قلت لكم راه tendance، المرمى، العقيدات، موديل بزاف شباب و classe من boutique l'élégance صاب. رانا في وهران في شوبو en face boucherie l'Oranaise. ارواحوا مع rond-point تاع سيد سنوسي وتجو داخلين l'avenue تشوفوا تلقوا المحل. Bon، هذا الموديل راه متوفر في deux couleurs. حاجة اخرى ما قلت لكمش على ال tissu تاعه، هذا بالكريب تاع السيروم اللي فيه les reflets. شوفوا les reflets، normalement راهم يبانوا لكم دروك les reflets تاعهم doré. وهذا ال deuxième راه بالكريب تاني فيه des reflets كيما هكا راكم تشوفوا مع الضوء doré، يعني ال tissu تاعه جاي يبري، الكريب تاعه جاي يبري، حاجة شابه بزاف. Max de partage les filles، بارطاجونا live، شاركونا live في كل الصفحات، كثرونا les cœurs، les j'adore، وكثرونا التكبيس. اصحاب التيك توك كبسوا. اش فيك تيك توك حاطين؟ هي كبسوا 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 برعاية قفطان مغربي. ما فيها والو اختي، ما قلناش العكس. وعلاش قلنا العكس؟ غير ما تزعفيش. انا نعترف. Max de partage les filles، les cœurs، les j'adore. كثرونا les cœurs les j'adore، كثرونا ال partage فضلا وليس امرا. سليمة دائما انيقه، شكرا حبيبتي روعاتك. دخلوا عندي باش دخلوا عند صاحبه المحل، ديروا لها abonner شيرات. كي نجيبو جديد. ديروا لها abonner لصاحبه المحل، كثرنا les cœurs، كثرنا les cœurs وبارطاجوا لنا ال live الشيرات، خلوه يوصل لبزاف بنات. هيا البنات، allez les filles، max de partage. زيدوا نشوفوا موديل اخر ونرجعوا لكم. شتي قلت لك. يا واش تاع ما جبتيش ما فيها انا اللي جبت جبت سريع. هي خطيرة، اجي رمضان نقص. رمضان كي تولي رمضان ندوب. خلو العيد هذاك المشكل باش هذا دابا شباب شيرات. هذا الموديل اللي راني لابساتها فصالته واعرة، نبيكو تاعك شابه. الفصاله تاعه واعرة، بغيت الفصاله تاعه. Bon broderie هذا طرز voilà، والحجره voilà معمر بالحجره وبالطرز. السفيفه تاعه فيها les couleurs وعقيدات ب les couleurs. شوفوا هذا الموديل بنات شحال شباب، la couleur تاعه هبال هبال هبال. Même ال broderie تاعه شوفوا كي راها bien mélangée مع la couleur تاع ال caftan. حبيت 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 الفصاله، فصالته تحفة الشيرات. شوفوا لي غير ال noir تاعه كي داير، لا اله الا الله محمد رسول الله. يا هضره الشيرات، عندكم ال broderie تاعه ب les couleurs، كي les couleurs تاع ال broderie كي مطبوعة مع الحجرة، معمر علامة bien fini بالعقيدات والحجرة وال broderie. شوفوا la finition تاعها بزاف شابه. كاين ثاني الغوش، وها هو هذا Voilà، ها هو الغوش تاع الشيرات و les tailles كاينه حتى في ال orange. Voilà شوفوا البنات الموديل شحال شباب من بوتيك، السعر مناسب l'élégance. السعر تاعه قالت لكم جد مناسب. Allez les filles، max de partage، les cœurs، les j'adore، بارطاجوا لنا live، شاركونا live في كل صفحات، كثرونا les cœurs البنات، ما تخلوش ال live يهود فضلا وليس امرا. يلا les filles، ترسل لتونس، ما كاش توصل لتونس للاسف. وقت الحشا درتي ال live، شوفوا معليش صحاب الحشا روحوا طيبوا حشاكم ومن بعد كي تكملوا تدخلوا، راه كاين غير هو يدور وحده اليوم. هايا ال live التالي كاع تدخلوا فيه direct، تلقوا boutique l'élégance، تدخلوا live تاعها، ما دخلتوش لل live تاعها دخلوا page تاعها، ديروا لها abonner وشوفوا les modèles الشابين اللي عندها. Allez les filles، كثرونا les cœurs، les j'adore باش ال live تاعنا ما يهودش فضلا وليس امرا. يلا les filles، شوية دعم صحاب تيك توك، وين راكم؟ شحال السعر؟ الاسعار على الخاص البنات. ال numéro تاعها 05 49 11 95 09، 05 49 11 95 09. تواصلوا معها عبر الواتساب ولا اتصلوا بها وغادي تجاوبكم البنات. توحشناك سليمة بن معتوق حبيبتي، روعاتك هكا. ال bleu nuit تاني نسيت، شوفوا ال bleu nuit تاعه كي داير، ها هاي الحجرة، الحجرة تتبدل والطرزه تاعها voilà، الكراب تاعه شباب. ندير une photo كيما هو ندير، هذا كي نديرو، نشوفو كي نديرو. والله جبتي لي الضحك. صورتيها، عاودي صوريها. طالعه تشوفي يا هضره كذباتها. يعطيك الصحة هذا ما نقول لك. هيا الشيرات، هيا ها وراكم، ها وراكم نزعف. واو زوجي سنة يكونوا معنا دروك ما يكونوش يتعشوا. واه راه وقت الحشا c'est vrai. هيا معليش غادي كيكملوا يدخلوا ال live يشوفوا. كاين اللي قال، كاين اللي تاع la page تاعي راهم يتفرجوا، بصح المشكلة عندي باش يديروا réaction، ما هم يديروا j'aime، ما هم يديروا j'adore، ما راهم les vues بزاف. خسارة فينا البنات، خسارة فيها خسارة فيها les cœurs، وخسارة فيها les j'adore. مولات الحانوت نسب الحشيره تاهي كثروا لها الدعم. كثروا لها الدعم، تستاهل. بارطاجوا لها live الشيرات، بارطاجوا لنا live اللي يخليكم. بالنسبة للهدايا ان شاء الله يا ربي les lives اللي قراب لرمضان، ما راهش باقي بزاف، كل حانوت يفرحكم كلكم مهنيين. تسمى ماشي برك تقارعوا ال cadeau تبارطاجو، كي كاش cadeau ما تبارطاجوش، ياكو هكا شيرات. لا فيهم الخير. اي شيرات max de partage، خطره جاية live جاي ان شاء الله غادي تكون فيه مسابقه. الناس اللي راكم تتفرجوا هنا واللي ديتو بزاف هدايا من عندي وتعرفوني بلي انسانه نيشان تمشى نيشان، غادي نوري لك واحد العفسة اللي كاع عطيتهم les cadeaux. لا غادي نوريك واحد العفسة تاع تخرج لك direct، تدخلي تشوفوا les points ب les points، تعرفي شكون الاول اللي كان يبارطاجي، شكون الاول اللي كان يتفاعل، وما يوليش كاع عندك مشاكل، تافيشيها direct يشوفوا الاسم، ما يجوا يقولوا لك بلي انا بارطاجيت اكثر، ما يجوا يقولوا لك انا درت اكثر. كاع عطيتكم امام الله، كاع عطيتكم هدايا وفرحتكم، اي بارطاجوا لي ال live فضلا وليس. ايا نزيدو نشوفوا موديل واحد اخر شيرات. دوك نروحو في الجلابه. كي وليت معجزه. هبال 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 top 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 top. عطيني تشوفي pochette، نبدلوها pochette. حسن تدخل زعما تدخل. شوفوا البنات هذا الجلابه كي دايرة، حبيت j'ai trop aimé البنات، عجبتني بزاف الخدمة تاعها. Bon انا من عشاق الجلابه ال simple، الجلابه ال simple اللي تلبسوها وتعاودوا وتعاودوا، اللي تغسلي وتعاودي. ال broderie هذه تاعها من ال broderie الشابة اللي ما تحولش، la couleur تاعها تقعد شابه بزاف. الخدمة تاع الجلابه كيما راكم تشوفوا simple، ال tissu تاعها ال crêpe de soie، حاجة شابه بزاف. فيها برك التعمار، فيها ال broderie برك في les manches. موديل بزاف classe وشباب. شوفوا les couleurs تاع هذا الموديل. Alors دائما مع بوتيك l'élégance، نعاود نذكر ورانا متواجدين، رانا في شوبو وبالذات en face ال boucherie l'Oranaise، محل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail، والجملة تبدا à partir de 10 pièces. مرحبا بكم البنات في محل بوتيك l'élégance. خلونا رايكم، خلونا تعليقاتكم، خلونا تساؤلاتكم فيما يخص الموديلات، ولا راكم باغيين تستفسروا على الاسعار. ما عليكم برك ديروا capture الموديل اللي يعجبكم وبعثوا لها sur واتساب، sinon عيطوا لها في الرقم 0549 11 95 09 ومرحبا بكم. البنات بارطاجوا ال live الله يخليكم. caftan noir اللي من موراك شباب، هذا ماشي noir حبي، هذا bleu nuit. هذاك القفطان اللي عجبك bleu nuit يا حبي ماشي noir. قطعونا les cœurs شيرات، les cœurs و les j'adore وبارطاجو. خليكم تشوفوا واحد اخرين مازال. غير هي توريهم. اي صح le temps اللي بالعين. تنسيش تاعها منا روحي منا. ثاني وصفه. صح؟ الله يبارك. نزيها شوية باش يبانوا. هذه ماشي جبنيه شيرات les cœurs les j'adore، راني جايتكم. 450 كمان. Alors les filles، شوفوا هذا ال modèle. Bon، هذه الجلابه شوية كبيرة عليا، تسمى تلبس 46 هكا، 44 46. درت الصفار. اه هي معليش. معليش، l'essentiel شيرات، هذه الجلابه تلبس 44 46. شوفوا، وتاع وحده طويله. كنتو تسقسوني بزاف على جلابه droite. هاهي الجلابه droite اللي ماشي جبليه، juste انا راهي جايتني عريضه، تلبست je pense تاع 40 48 هذه. هذه 31 ولا 32 هكا. واه كبيره. Alors البنات، هذا الموديل كيما راكم تشوفوا في الجلابه ال simple، اللي تبغي جلابه simple دائما مع الرنده. Voilà، خدمة الرنده هايلة، فيها تنبات simple. اللي تبغي الموديلات ال simple، modèle بزاف شباب البنات، tissu تاع crêpe de soie، toujours مع الجلابه ال marocaine. شوفوا البنات la qualité تاعها، حاجة شابه بزاف. شوفوا لي خدمة تاع الرنده تاعها شحال classe، تنبات تاعها تاني من تنبات الشباب، حاجة شابه بزاف. من boutique l'élégance. نعاودو نذكروا برك بعنوان المحل، رانا في وهران في شوبو، en face ال boucherie oranaise. كاينه boucherie وحده البنات، كاينه boucherie وحده برك، juste en face نلقوا المحل تاعها. شوفوا هذه خدمتها شحال شابه. اللي يبغوا les couleurs flash. روعه. حاولنا نوفروا كاع les couleurs. طاقونا صحاباتكم البنات وبارطاجونا live فضلا وليس امرا. عندك rallonge ندير ال portable يتشارجا باش ما يطفاش؟ عنديش. اي والله. عندي normalement. شارجوري. هاي شوف. Les cœurs، les j'adore شيرات. كثرونا les cœurs، les j'adore. طاقونا صحاباتكم الشيرات، طلعونا live لايفتكم ودخلوا عند صاحبة المحل boutique l'élégance، كاع ديروا لها abonner. عارفين تاع الانستا هو نحطها في اليوتيوب، live تاع الانستا. عندي rallonge، ما باليش والله. ما عنديش rallonge. كثرونا التكبيس وتيك توك راه مزهينا ال live. شوفوا صحاب التيك توك يطلعوا لنا ال live. شوفوا هاي كثرونا التكبيس البنات، كبسوا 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 تيك توك، هيا كبسوا. انا خاطرني تيك توك زعما، هيا كبسوا الشيرات كبسوا. انا من الجزائر، متتبعه وفيه، لكن نتمنى نشري من عندك في كل موديلات تاعكم اكثر من. شكرا حبيبتي، شكرا. هيا دعموها، اللي يبغوا boutique l'élégance دعموها شيرات، كثروا لها les cœurs، les j'adore وبارطاجوا لها ال live فضلا وليس امرا. يلا البنات، ما كاش كاع هكا وحده تاعك نديروها بيلاما؟ ما عنديش. والو؟ والو، عندي batterie externe في الدار وما جبتهاش على الايفون. الايفون حبسه. نخافه يطفى في اي moment. نزيدو نشوفو موديل واحد اخر. حطيت كلش. هذه الشابة هذه. روحي انت طويله، جبدي لي هذيك حزي، بصح الله يضربك في الراس. صافي، شنو نقطع شارجي التليفون شويه. كيما تبغي، كيما تبغي. شوفي شوفوا ما كاش rallonge ومن بعد. شحال راه باقي من موديل؟ غادي نشوف شحال راه باقي من موديل. لا ما كاش، نقطع وندير. سمحيلي، ما كانش. لا، كانت عندي داها ال magasin زاوج. يا هاد الجلابه كي شابه الشيرات، ويا هاد الجلابه كي شابه الشيرات. عندكو عادي، normalement نديرها خمار rose. غنروح نبدل الخمار بالخف. ما عنديش rose، كاين باج، معليش يعرفوا بلي. صح. شوفوا الشيرات هذا الموديل، شوف سكة الخمار. انا نديري هذا تاعك. صاي معليش، غير خليفات فيا خرجت لهم. شيرات les cœurs، قطرونا les cœurs و les j'adore فضلا وليس امرا. شوفوا البنات هذا الموديل تاع الجلابه شحال شباب. نوريكم la pièce اللي تجي من تحت، pièce تاع موسلين اللي تقدروا تلبسوها genre un petit caftan مع حاجة واحدة اخرى، مع une robe، مع هكا بونطالون شباب و pull. تقدروا تلبسوها من تحت وتلبسوا la pièce هذه من الفوق، sinon ديروا لها une robe. هاد la pièce تقدروا تستغلوها لي من تحتها، هايلة ب la mousseline. والجلابه اللي من الفوق بال crêpe de soie بال broderie والرنده، الرنده تاعها جاية غير تم. شوفوا شابه بزاف، la couleur تاعها روعه، الخدمة روعه، جلابه بزاف classe البنات. toujours من boutique l'élégance ورانا في شوبو en face boucherie oranaise، محل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. هذا الموديل فيه les couleurs، هذه c'est une pièce unique. شوفوا حاجة كي تكون شابه بزاف تدخل غير حبه وحدها في الساحة، تلبسيها غير انت. شوفوا la pièce اللي من تحتها هي تاع la mousseline كيما راكم تشوفوها، هي la pièce تاع الموسلين وحدها ترتاح، تلبسوا تحتها une robe ولا تلبسوها genre un petit caftan، وتلبسوها تقدروا تلبسوا la pièce اللي من فوق ثاني وحدها simple. sinon كي تكون عندكم عرضه classe ولا عيد ولا تلبسوها بها ب la pièce تاعها اللي من تحت، classe بزاف شيرات. alors البنات رانا في boutique l'élégance صاب في شوبو en face ال boucherie oranaise، محل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. ونزيدو نشوفوا une autre pièce ونرجعوا لكم. لا هذه الكحل، هي فوق الكحل. هي تكمل بال doré ولا شنو؟ هذه ان شاء الله ما يدفعش. كمل. واو شوفوا انا هاد la couleur العشق نبغيها بزاف هاد la couleur. شوفوا البنات هاد ال vert pistache couleur fluo شحال شابه. Même نبغي جلابه simple انا اللي تكون simple منها ما تكونش معمره منها، والتعمار تاعها برك في les manches. شوفوا التنبات تاعها ب les couleurs بال orange وال bleu، تقدروا تلبسوها مع خمار orange ولا bleu. انا puisque راني باش ما نطولش عليكم راني juste بخمار واحد باش ما نطولش عليكم ال live. شوفوا خدمتها شحال شابه. هذا الموديل اللي راني لابسته يلبس 44 46. شوفوا عريضة وافيه. Voilà شوفوا les couleurs تاعها، غتكون noir تاعها كي دايرة بزاف شابه البنات، عامرة في les manches. شوفوا noir تاعها هبال. شوفوا الخدمة تاعها شحال شابه. شوفوا même ال tissu تاعها، يعني ال tissu وحده يهضر وحده يردح. التنبات تاعها بال vert حاجة شابه بزاف. وعاد تكون la deuxième couleur، les couleurs تاعها كاع شابين هذا. Voilà même السعر تاعها مناسبة، السعر تاعها البنات abordable. شوفوا البنات شوفوا هذه جاية بستخاص والتنبات، تنباتها روعه. ويا البيضة كي دايرة عروسه، ويا البيضة الشيرات، ويا البيضة الشيرات. شوفوا لي البيضة كي شابه، عندكم التنبات تاعها بيضة منامه. شوفوا التنبات تاع البيضة كي داير. شيره تاع التيك توك كبسو، هيا كبسو الشيرات. شوفوا البيضة شحال شابه. شوفوا تنباتها بيضة شابه بزاف شيرات. بيضة ديرها couleur vert، ديرها couleur، ديرها ال vert ال jaune ال doré، تلعب كيما تبغي ب les couleurs. هيا شيرات max de partage. نعاودو برك نذكروا وين رانا متواجدين. رانا في boutique l'élégance صاب في شوبو en face ال boucherie oranaise، محل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. ونزيدو نشوفوا un autre modèle خفيف غير تليفوني يطفى. كثرنا les cœurs les j'adore البنات. كم السعر؟ الاسعار على الخاص، تواصلوا معاها عبر الخاص. تقول لكم سعر اي موديل، ودخلوا عندها la page تاعها ديروا لها abonner، boutique l'élégance ساب. numéro de واتساب ولا numéro téléphone تتصلوا به 05 49 11 95 09. زيدي حبه، زيدي حبه، نقطعوها يتشارج شوية. شيرات راني موليه دقيقة، فهميهم فهميهم. شيرات غادي نجي، دير غير التليفون يتشارجا شوية. تاعي كي نديروه ثاني نقطعوه. واه كان حسن بس وحتى غادي نطول.